السلام عليكم، عاملين ايه؟ انا شيماء واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده بقى هنعمل فيديو طريقه عمل قفل الاسوره او قفل الحظاظه اللي بيضيق ويوسع. بس مش عايزاكم تقلقوا، يعني احنا ما نسيناش خالص فيديوهات التسويق اللي احنا هنعملها على اجزاء. كان اول فيديو منهم كان الفيديو اللي فات في حرف الاي هنا لو حابين تشوفوه يعني. بس هو بس علشان يعني ما يكونش كله على التسويق وكده، لا نعمل يعني ما بين الفيديوهات شغل عادي، لان زي ما قلت لكم احنا هنفضل شغالين عادي ونعمل شغلنا ونصور وكده، وفي نفس الوقت ايه نبتدي نشوف الفيديوهات مع بعض وكده. ويلا نبدأ الفيديو بتاع النهاردة. بصوا، النهاردة هنعمل القفل اللي بيضيق ويوسع زي ما قلت لكم، اللي هو بالخيوط. بس انا عارفة ان احنا عملناه في فيديوهات قبل كده، بس انا قررت اعمله فيديو مخصوص ليه علشان يكون مرجع ليكم، مرجع لأي حد لسه بادئ ومش عارف يعمل الخيط. كمان لو أي حد مثلا برضو تعرفوه لسه بادئ من قرايبكم من صحابكم، أي حد حتى شفتوه على الفيس أو في أي مكان بيسأل، تقولوا له برضو على الفيديو ده علشان يكون مفيد ليه ويكون في ميزان حسناتي يعني، وتدعوا لي دعوة حلوة وكده. وكمان علشان برضو أقول لكم أنواع الخيوط اللي تنفع معاه، لان هو بيتعمل بكذا انواع خيوط وانا عارفة ان مش كل الخيوط متوفرة في كل الاماكن، مش في كل البلاد بتلاقوا نفس الخيوط اللي موجودة. حتى احنا عندنا في مصر يعني مثلا خيط الحظاظات ده اهو، دوت اول ما بدأته خالص من زمان جدا، من قبل حتى ما اعمل اليوتيوب او قبل اي حاجة. كنت اشوفه في الصور مثلا على النت او حاجة، فاخد الصورة اروح اسأل الناس في المحلات كأني بقول حاجة غريبة، حاجة ايه ده تعويذة ده ولا ايه ده، مش فاهم. ما كانش حد بيبقى عارفه وما كنتش بلاقيه ابدا. هو ابتدى ينتشر دلوقتي وبقى موجود، ولكن برضو ممكن في دول تانية ما يكونش موجود. فاحنا عايزين نشوف البدائل حتى في مصر، في المحافظات نفسها بتاعت مصر. مش كل الخامات بتبقى متوفرة في كل الاماكن، ففي ناس بتضطر تشتري حاجات اونلاين وكده، فعشان نبقى عارفين. طيب عشان ما اطولش عليكم، او النهارده هنحكي قصه تاريخيه برضو في وسط الشغل كده زي ما حكينا قبل كده في الفيديو اللي هيظهر لكم في حرف الاي ده، لما حكينا عن المعز لدين الله الفاطمي. طيب بصوا بقى، اول خيط عندنا هو الخيط الصيني ده، او خيط الحظاظات، او خيط الاساور. حلو كده، كل دي اسامي ليه تبقوا عارفينها. وده شكله هو ممكن يختلف، اللون دوت ممكن يبقى ابيض غير دوت، بس هو نفس الفكره. ده شكله اهو عشان تبقوا عارفينه برضو. تمام. كمان معانا خيط القطان اهو، او خيط السلسلة. ده بيشتغلوا بيه في الكروشيه وبنشتغل بيه في الحظاظات الاساور بتاعتنا برضو. خيط قطان او خيط سلسلة ده بيتعمل بيه القفل عادي. كمان عندنا خيط الستان ده اللي بيلمع الامور العسول ده، اللي انا بحبه جدا اهو. ده كمان عندنا الخيط ده اسمه خيط مالوني صيني. ده بيستخدموه في التطريز، وده شكل العلبة بتاعته، او يعني هذا ما تبقى من العلبة بتاعته، يعني بعد ما يعني كتر خيرها والله تعبت معايا. فهو ده بيبقى شكلها، وبيبقى ليها برضو اشكال مختلفة يعني، بس ده الشكل اللي عندي. تمام. هو بيبقى علبة على بعضها كده فيها 100 خيط، وفي ناس ممكن تبيعه بالواحدة لوحدها عادي يعني، تختاروا الوان براحتكم. والخيط ده كمان اللي معانا ده الخيط التركي، اسمه خيط اليزا ديفا او خيط اليزي ديفا. تمام. طيب لو احنا برضو ما عندناش كل الخيوط دي نعمل ايه يا شيماء يعني؟ ما عندناش عادي يعني. طيب نعرف منين ان الخيط المتاح عندنا ينفع نعمل بيه القفل ولا لا؟ اهم حاجة لازم يكون الخيط بيتلسع. ازاي بيتلسع؟ يعني انا لما اجي السعه كده اهو، يعمل لي طبقة. بصوا كده عمل لي ايه، زي طبقة بلاستيكة، زي طبقة بلاستر كده. لو الخيط ما بيعملش الحركة دي يبقى ما ينفعش نعمل بيه القفل خالص، لان هو اصلا القفل مش هيتعمل يعني، مش هيثبت. بصوا ده كمان اهو. بصوا لما لا معلش هو ولع شويه في خيط، لو لقيته ولع كده ده ما ينفعش، بس هو ده بينفع والله. بس انا اللي انا اللي استهبلت فيها ولسعته جامد. فبصوا عشان ده قطن وعليه طبقة بلاستر معاها، فبصوا لسعة خفيفة كده ادانا طبقة البلاستر اهي، شايفينها اهي. بصوا طبقة زي طبقة بلاستيك كده. تمام. ما دام ادانا الطبقة دي يبقى ينفع نعمل بيه القفل عادي خالص. طيب ده كمان اهو اللي هو خيط المالوني الصيني برضو ادانا طبقة بلاستر اهي. تمام زي الفل. طيب عندنا كمان خيط الستان نفس النظام اهو. بصوا بيعمل معانا طبقة بلاستيك اهي. اخر حاجة بقى خيط القطان اهو،
او خيط السلسلة. بس شايفين كده كل دول بيعملوا معانا، بصوا حتى هو عمل ايه في صباعي، بس ما تعملوش زي كده عشان ممكن تتلسعوا، عشان هو بيخم وبيلسع جامد. اه بلاش تجمدوا قلبكم كده، عشان والله ساعات بتلسع بس معرفش ليه ما بحرمش يعني. فبصوا او كل دول مادام بيدونا طبقة البلاستر دي يبقى ينفع نعمل بيها الخيط. يبقى احنا كده متفقين، لو عندنا اي خيوط غير كل الانواع اللي انا وريتها لكم دي نشوف لو هو بيتلسع خلاص زي الفل هنعمل بيه القفل اللي بيضيق ويوسع ومفيش اي مشكلة خالص. طيب يلا بقى نبدأ. نحط بس الخيوط على جنب عشان نعرف نشتغل ونبدأ نشوف هنعمل ايه. اول قفل بقى هنعمله هعمله بخيط الصيني او خيط الحظاظات ده اهو. هستخدم ليه اول حاجة ده خيط طوله 50 سنتي، وده خرز اي خرز عندكم بقى. ده خرز مقاس 6 اهو. وهستخدم معاه بقى خيط تاني للقفل طوله 25 سنتي. وانا في العادي بستخدمه 25، بس انتوا لو حابين تطولوا وتخلوه 30 عشان انتوا مثلا لو حد لسه مبتدئ او كده فقشطه عادي، بس 25 بيبقى حلو قوي. طيب اول حاجه بعملها هساوي، بس هحاول اساوي الطرفين كده شويه اهو. وبعدين هروح عامله رابطه من عند كل طرف زي ما احنا متعودين. ادي رابطه عاديه خالص، عاديه جدا اهي من هنا. دي اهم نقطه بس عشان نظبط الحظوظه من الاول، رابطه عاديه جدا اهي. تمام. طيب هاجي بقى في الطرف التاني، دي الخطوه المهمه. زي ما احنا متعودين لما بنيجي نعمل رابطه بنسيب مسافه بسيطه ما بينها وما بين الخرز، لان لو ما سيبناش مسافه بصوا بتبقى عامله ازاي. بصوا يعني مش دي مش اسوره، شايفينها ناشفه ازاي؟ لا مش تنفع خالص، بتبقى غلط جدا ومش تبقى مريحه اساسا على الايد. فلما بنيجي نعمل الرابطه التانية هروح عامله كده اهو. وبعدين بصوابعي في صباعين هزقهم، يعني في صوابع اهي ماسكه بيها الطرف، وصباعين تاني هزق بيهم الرابطه على الخرز. شايفين كده اهو اهو اهو. شايفين مش لازم الرابطه ملهاش مقاس محدد، اهم حاجه بس الخرز يتحرك، الخرز يبقى مرتاح واحنا شغالين. احطها بقى بالشكل ده اهو. هحط خيط كده وخيط كده وهنبتدي نعمل القفل عادي جدا اهو. هجيب الخيط اللي هو طوله 25 سنتي وهحطه تحت الخيطين بالشكل ده. تمام كده. طيب وهنبدأ نربط عادي خالص. هجيب الطرف اللي على الشمال ده هحطه فوق الخيطين زي الفل، والطرف اللي على اليمين هحطه فوقيه، وبعدين هروح جايبه نفس الطرف اللي هو على اليمين ده اهو اللي حطيته فيه، او هجيبه من تحت الخيطين دول وجوه الدايرة من تحت، وهنروح شادين كده. عملنا اول عقدة. اروح بس زقاها لفوق كده علشان يعني تسيب لي مساحة تحت اهو. بعدين بقى هروح جايبة الطرف اللي على اليمين بقى المرة دي احطه فوق الخيطين اهو. بعدين الطرف اللي على الشمال فوقيه، وهروح جايبة بقى الطرف التاني من تحت الخيطين وجوه الدايرة، وهنبتدي برضو نشد. طيب انا دلوقتي نسيت، انا مش عارف او مش عارفة انا كنت واقف عند انهي ناحية، اعمل ايه؟ ما هو طبيعي بننسى يعني، احنا بني ادمين. نعرف منين؟ بصوا احنا بيبقى عندنا الخيوط كده، عندنا خيطين اهو، خيط هنا وخيط هنا. هنشوف ده خيط اهو طالع شوية اهو، شايفينه؟ بصوا عامل ازاي طالع حتة اهو. والخيط التاني ده ايه؟ ماشي خط مستقيم، يعني في خيط طالع لفوق في خيط ماشي خط مستقيم. يبقى احنا مش هنشتغل من عند اللي طالع لفوق ده، لا احنا هنشتغل من عند اللي ماشي خط مستقيم ده. فهاجي هحط كده اهو، وهشوف بقى فين الخيط اللي ماشي خط مستقيم. ده اللي عند الشمال ده اهو. يبقى هروح حاطاه كده اهو، وهجيب التاني فوقيه اهو، واروح جايباه من تحت الخيطين وجوه الدايره. وتعالوا بقى نحكي القصة التاريخية. هنحكي عن الخليفة الحاكم بأمر الله. برضو الحاكم بأمر الله ده كان خليفة من الخلفاء الفاطميين اللي حكموا مصر، وكان يعتبر من أشهر الخلفاء الفاطميين. طب ليه كان من أشهر؟ لأن الحاكم بأمر الله ده كان ليه حاجات غريبة عجيبة، لدرجة إن في ناس كانت بتتهمه يعني كانوا ما بيتكلموا عليه في التاريخ بيقولوا يعني كانوا بيتهموه بالجنون، او يعني هو كان بيقول حاجات غريبة كده وبيعمل قرارات غريبة، كل شوية يطلع بقرار ويلغي قرار. فايه من ضمن يعني، بس احنا برضو مش هنقول ان هو كان وحش 100%، لان كل خليفة كان ليه مميزات وكان ليه عيوب. تمام. انا كده بشتغل بنفس الطريقة، ومرة من اليمين ومرة من الشمال. يعني هو في مصر كانت في عهده كان فيها رخاء اقتصادي كده، وكانت يعني البلد فيها خير وفيها فلوس وكده.
فهو يعني كان يعتبر خليفة كويس جدا. كمان هو كان من الخلفاء اللي بتهتم بالفلك وزي أجداده، يعني كان بيسير حظو أجداده. كان خليفة برضو، يعني كان عنده زهد. كان رغم ان هو عنده أموال كتير وعنده تحف كتير، ولكن ما كانش بيبص مثلا لأموال الدولة، لدرجة ان مثلا لو كان لقى وزير او حد امواله زادت عن حدها، لا كان ياخد الفلوس بتاعته ويروح حاططها في خزينة الدولة. الحاكم بأمر الله ده ليه جامع اثري جميل جدا برضو في شارع المعز اللي انا قلت لكم عليه، زي ما انتم شايفين كده اهو الجامع. يعني جامع بصراحة رائع جدا، ويمكن من اكتر الاماكن برضو اللي بحب اخرج فيها كده، وتقدروا تاخدوا فيه صور جميلة جدا برضو، عشان لما تيجوا مصر تروحوا تزوروه، عشان لو حد من المصريين ما راحوش قبل كده يبقى عارفه ويروحوا. دي كانت من مميزات الحاكم بأمر الله، يعني عشان اقول لك هو كل واحد ليه مميزات وعيوب. بس جه كان بقى بيعمل ايه؟ جه في مرة انتشرت السرقة في البلد، فقال لك ايه، امر الناس ان هي تحط المصابيح قدام الحوانيت وقدام البيوت، تعلق مصابيح اللي هو النور، يعني لمض النور كده. طيب هي الحوانيت دي يعني ايه؟ الحوانيت دي يعني زي محل تجارة، وفي يقال برضو ان هو محل بيع الخمر او كده. فقال لك ايه، لا يحطوا المصابيح قدامها. طيب فجي بعد كده اتراجع عن القرار ده تاني. طب ليه تراجعت عن القرار ده؟ لا قال لك الدنيا لما بقت منورة في الشارع كده بقى فيه مجون ولهو. يعني ايه مجون؟ يعني بقى فيه زي انحلال اخلاقي في المجتمع، الناس بقت مش محترمة يعني. فقال لك لا، انا ما ينفعنيش النظام ده. فراح جه قال لك ايه بقى قرارات تانية؟ قال لك ايه، منع النساء من الخروج ليلا، وحذر الرجال ان هم ما يقعدوش قدام الحوانيت، ما يقعدوش قدام المحلات بتاعتهم. طيب كمان برضو بسبب الرخاء الاقتصادي اللي كان في مصر وقت الحاكم بأمر الله، البلد كان فيها رفاهية وكان فيها طرف، فده أدى لانتشار الفوضى الاجتماعية زي ما قلت لكم، بقى فيه شوية انحلال أخلاقي. فجي قال لك إيه، لا قال لك الستات ما تمشيش، منع النساء ان هي تمشي ورا الجنائز، ما يمشوش ورا جنازة. طب كمان عمل ايه كمان؟ لا ما يروحوش، ما يخرجوش يروحوا حمامات، ما يخرجوش يروحوا اسواق، كمان ما يبصوش حتى من النوافذ، يعني ما يخرجوش اصلا، ما يبصوش من شباك البيت. طيب هو سكت لحد كده؟ لا ما سكتش، عشان بقى يشدد على القرارات دي اكتر عمل لك ايه بقى؟ بصوا بقى الكبيرة، منع صنع الاحذية للنساء. انتوا ما انتوش خارجين خالص، انا مش هعمل لكم جزم اصلا تخرجوا بيها. تمام. يعني هو دي كانت من ضمن القرارات الغريبة اللي كان بياخدها. طيب جه كمان لقى في فترة انتشر شرب الخمر ما بين الناس، ده اصلا يعني محرم عندنا في الدين الاسلامي زي ما انتوا عارفين. انا كده شغالة عادي وبحكي عشان خليكم مركزين معايا. فراح قال لك ايه، لا منع استيراد الزبيب، تمام، و او بيعه. حلو قوي. جه عمل ايه كمان؟ جه في مره برضو من ضمن قراراته الغريبه، منع الصيادين ان هم يصطادوا سمك من غير قشر، واللي يصطاد سمك من غير قشر هيتعاقب. هو كده، ما تصطادش سمك من غير قشر، ولو اصطادت سمك من غير قشر هتتعاقب. هو كده. برضو حتى بيقولك ان بيقول لكم يعني كمان ان وفاة الحاكم بأمر الله كانت غريبة زي حياته. هو كان غريب في حياته، كمان لما مات برضو وفاته كانت غريبة. فبيقولوا ان هو خرج في يوم كده من ايام الاثنين كده، يوم 2 يوم 27 شوال سنة 411، كان رايح جبل المقطم وانقطعت اخباره ومحدش عرف له اثر بعد كده. ويقال ان اخته ست الملك، هي كانت اسمها ست الملك، دبرت مؤامرة علشان تتخلص منه. فهو محدش يعرف اصلا هو مات ازاي، يعني هو كانت حياته غريبة حتى يوم ما مات برضو كان موته غريب ومش مفهوم، يعني محدش عارف هو اصلا حصل له ايه يعني. كده احنا خلصنا القفل اهو، شايفين شكله امور جميل خالص ازاي. فبصوا بقى كده اهو، بيضيق ويوسع، عسل خالص، مفيش اي مشكلة، هو اتعامل معانا بسهولة. طيب هنروح بقى جايين دلوقتي هنقص الاطراف دي اللي هي اللي احنا كنا بنعمل بيها القفل اهو، وهنلسع بقى بالولاعة طبعا زي ما عرفتكم. واحنا بنلسع لما تكون الولاعة لسه سخنة بندوس على الخيط عشان يلزق وما يبانش. بصوا كده حاجة زي الفل او مش باين. الخطوة دي مهمة جدا عشان نقفل الشغل بطريقة كويسة. احنا بنبيع حاجة هاند ميد لازم تكون متقفلة بطريقة كويسة، ما يجيش بعد كده اللي اشتراها او العميل يقول لنا ايه ده باظت مني. لا احنا مش عايزين كده.
تمام. فاهتموا بالتقفيل جدا اهو، وهي الولاعه سخنه بدوس عليها تظبط اهي معانا زي الفل. بصوا كده القفل اهو، شايفين حلو جدا اهو. طيب هنيجي بقى دلوقتي نعمل ايه؟ دلوقتي هلسع الاطراف اللي تحت دي، وهدخل في كل طرف من دول خرزه. ادي هنا خرزه، وادي هنا كمان خرزه. هنعمل بقى ربطه من عند كل طرف، ربطه عاديه خالص جدا اهي اهي. الخرزه وقعت. ومن هنا برضو ربطه، نساوي بس الاطراف عشان لو في واحد اطول من التاني نظبطهم. نحاول ننزل بس دي سنه كده عشان حاسه ان في واحد يعني كده اهو مظبوطين اهو حلوين. هنروح بقى قاصين الاطراف اللي هنا دي. هي انا عامله الاطراف طويله شويه، انتوا ممكن تقصروها عن كده على فكره يعني. بصوا دي، هي دي قصيره اهي. بصوا دي قصيره، بس هي دي قصرت مني قوي لما عملتها يعني. ما تخلوش لا قصيره قوي كده ولا طويله قوي يعني. بس انا بعمل ايه احتياطي علشان بس ايه لما حد يعني تناسب غالبيه المقاسات يعني. طبعا بلسع اهو الاطراف من هنا وبس كده خلاص اهي خلصت معانا زي الفل. بصوا بصوا بصوا، شايفين الجمال؟ يا حلاوه، يا سلام على القمر اهو. قفل اهو زي الفل والدنيا اخر جمال. طيب تعالوا بقى نعمل قفل بخيط الستان ونشوف هنعمل فيه ايه. طيب بالنسبه لخيط الستان بقى هستخدم خيطين، واحد طوله 40 سنتي وواحد طوله 30 سنتي. 30 سنتي ده للقفل، بس انا طبعا بستخدم 25 زي ما انتوا عارفين، بس قلت لكم 30 عشان لو حد لسه بادئ يعرف يعني يشتغلها كويس. ادي اهو ال 40 سنتي هدخل فيه الخرزه دي. هي الخرزه واسعه، لكن لو الخرزه بتاعتكم ضيقه شويه بتلسعوا الطرف علشان تدخل على طول. طيب بعد ما دخلتها بقى هروح ايه عامله رابطه من عند كل طرف اهو، رابطه عاديه اهي. واجي برضو من الناحيه التانية برضو هعمل رابطه، وزي ما احنا متعودين بنسيب بس فراغ بسيط يعني مش واسع قوي، بس بحيث ان الحظاظه يعني او الاسوره تبقى طريه ما تبقاش قفشه قوي. بصوا يعني هي بتتحرك ايه حركه بسيطه كده. هروح بقى احطها كده بالشكل ده برضو زي ما عملنا المره اللي فاتت اهو. هنجيب بقى الخيط اللي هو 30 سنتي ده وهحطه كده تحتيه برضو اهو زي الفل بنفس الطريقه بقى، هي ما فيهاش اي تغيير خالص. برضو هجيب اللي على الشمال فوقيه اهو، واللي على اليمين برضو فوقيه، ونروح بقى ايه عاملين القفل عادي جدا اهو. وهنبتدي نشد نزقه لفوق حته اهو، هنا برضو وهنا. تمام كده. هاجي برضو في الناحيه دي اهو، يعني مرة من اليمين ومرة من الشمال. وتعالوا برضو اوريكم من هنا برضو الجزء اللي هو نعرف منين نبدأ من اليمين ومن الشمال. يعني هيبقى واضح مع الخيط التخين اكتر عشان لو في حد المرة اللي فاتت ما خدش باله منها يعني. فبصوا هنا عندنا حتة اهي طالعة لفوق، وهنا الحتة اللي هي ماشية خط مستقيم، يبقى احنا هنشتغل من الحتة اللي هي ماشية خط مستقيم. هجيبه اهو وهحطه كده ونبتدي نعمل عادي خالص بنفس الطريقة اهي زي الفل. هقص بقى الاطراف اهي. نسيت اجيب المقص الكبير والموضوع ده بيزهقني بقى مع الخيط ده ساعات بنسى بتبقى مش قادرة يعني او طبعا انا برضو عملت زي ما عملت مع الخيط اللي فات يعني، بقص وبلسع والولاعة لسه سخنة بنروح ايه لازقين الخيط كده اهو. طيب هنيجي بس هنعمل من هنا ربطة كده من عند كل طرف برضو بس نبقى قفلناها كويس اهي. او اعتقد كده اهي مظبوطة وزي الفل اهي. هنساوي بس الاطراف دي كمان بس كده. بصوا بقى الحلاوة والجمال. ادي واحدة كمان اهي بخيط مختلف وشوفنا احنا عملناه ازاي اهو، شايفين زي الفل.
طيب تعالوا بقى لاخر خيط هنستخدمه معانا، وهو خيط القطن ده. هنشوف برضو هنعمل بيه ازاي، وانا قلت لكم بقى كده يعني كل الخيوط اللي احنا هنعرف نعمل بيها، ولكن انا مش هشتغل بيهم كلهم يعني، بس انا عرفتكم ايه اللي ينفع معانا. فبرضو خيط القطن ده عندي منه مقاسين، واحد طوله 40 وواحد طوله 30. هجيب 4 خرزات كده نلسعه بس اهو، ندخلهم زي الفل. هروح حطاها برضو بنفس الطريقة كده، وهنبتدي نجيب الخيط من تحتيه ونبتدي نشتغل برضو القفل بنفس الطريقة، مفيش اي تغيير خالص. اهو زي الفل خلصناها كده. برضو بنفس الطريقة نبتدي نقص الاطراف. بس اهي خلصت معانا خالص. يا سلام يا سلام والله، يعني بصوا احنا بنعمل حاجات حلوه اهي. شايفين زي الفل. بصوا يعني احنا خلصناهم كلهم، كلهم بيضيقوا ويوسعوا اهي. عرفنا كل يعني الخيوط اللي تنفع بيهم. هو انا ما عملتلكوش بالاتنين دول عشان انا قلت لكم الفكره، كمان الاتنين دول رفيعين يعني زي الخيط ده، فهي نفس طريقه الشغل يعني، مفيش اي تغيير. انا بس حبيت اعرفكم يعني انه ينفع تعملوا بيه، مفيش اي مشكله خالص. يا رب يكون الفيديو عجبكم وان شاء الله يفيدكم، وابقوا ابعتوه يعني لاي حد محتاج يتعلم طريقه القفل ده علشان يفيدوا ان شاء الله. ويا رب يكون الفيديو عجبكم ويكون مفيد ليكم. ما تنسوش لو القصة عجبتكم قولوا لي احكي لكم قصص تاريخية تاني. وسلام لحد ما اشوفكم في فيديو جديد.